بسم الله والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي، بعد انقطاع طويل، ونعتذر على هذا الانقطاع لظروف خاصة. كما اعتدنا نبدأ بكلام الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مرضت فهو يشفين، وكلام خير البرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: لكل داء دواء، علمه من علمه وجهله من جهله إلا السام وهو الموت. طبعا أحبتي، سوف أتحدث بموضوع ليس له علاقة في موضوعنا اليوم، ولكن أغلب الأشخاص يقولوا لي إنها خطبة وليست عرض علاج. يعني بداية، نحن مسلمون، وهذا الحديث وهذه الآية الكريمة طبعا هي من عند الله سبحانه وتعالى، إن كان حديث كانت الآية، وهي تعطينا دافعا وأملا بأن لكل داء دواء. الحديث الشريف نص يعني لكل مرض علاج بإذن الله سبحانه وتعالى، فهذا يعطي أمل وعدم الإحباط من الأمراض أو غيرها. والآية الشريفة تعطينا أيضا أمل بأن الشفاء من الله سبحانه وتعالى، والأدوية وهذه الأمور أسباب نأخذ بها، نحن مأمورين بالأخذ بها. فهذا تذكير ليس كأكثر، ونسأل الله أن. واليوم أحبتي سوف نتحدث عن مرض يعتبر مشكلة كبيرة لمعظم الأشخاص أو العائلات، وهو مرض القحة أو السعال عند الأطفال الصغار، الرضع أو في عمر 2 أو 3 أو 4 أو 5. طبعا بالأخص نحن في فصل الشتاء الآن، فهذا يتعرض له كل الأطفال، لا يسلم منه طفل يعني. فأنا نصيحتي في بداية هذا المقطع بأنه ليس كلما مرض الطفل من سعال أو حمى أو غيرها بسيطة أخذناه إلى الطبيب ونأتي بأدوية كثيرة وأبر وشرابات وغيرها وحبوب ورذاذ. هذا كله يضعف مناعة الطفل، لأن مناعة الطفل قيد التطوير، يعني لساتها ضعيفة. فموضوع الأدوية هاي تضعف المناعة، ويجب قدر المستطاع اللجوء إلى العلاج بالأعشاب، وهذا ينصح به الآن أكبر الدراسات في العالم، بأنه يجب للكبار والصغار، ولكن نحن نركز على الصغار الآن لأن موضوعنا اليوم موضوع الصغار. أنا كان عندي طفل عمره شيء 3 سنوات، كانت بداية مناعته ضعيفة، فكلما مرض أخذته إلى الطبيب وعلاجات علاجات علاجات ومناعته تضعف، إلى أن لجأت إلى الأعشاب. الحمد لله الآن وضعه جيد جدا، الحمد لله رب العالمين. ونأتي أحبتي الآن إلى موضوع السعال والقحة لدى الأطفال، وهو موضوع شائع كما ذكرنا جدا، ولا يخلى منه طفل في الشتاء، سبحان الله، كبيرا صغيرا. طبعا أسباب الإصابة بالقحة طبعا هو تعرض إلى نزلات برد مفاجئة، أو إصابة الإنفلونزا، أو انتقال المرض من شخص إلى آخر، وهذه يوجد أسباب عديدة طبعا. ويوجد في أحد أنواع الإنفلونزا إصابة سعال جاف، وهذا أخطر أنواع القحة يعني. طبعا نأتي إلى الوصفة كي لا نطيل عليكم. طبعا الوصفة تتمثل في عدة خطوات. الخطوة الأولى وهي تدفئة الطفل بشكل جيد، وإلباسه اللباس الكافي، وعدم تعرضه لنزلات برد مفاجئة. الخطوة الثانية وهي الأهم، خلط زيت الزيتون الأصلي، شرط يكون أصلي. طبعا أنا كلما أذكر نوع زيت أو شيء يجب أن يكون أصلي. وزيت السمسم، أو بما يعرف زيت الحلاوة. طبعا تخلط مقادير متساوية بين هذا الزيتين، ويدهن الطفل من منطقة الرقبة إلى منطقة الجذع والظهر بشكل كامل، ويدلك لمدة 5 إلى 10 دقائق، حتى طبعا الزيت عندما يكون أصلي خلال 5 أو 10 دقائق يختفي نهائيا، لا يبقى له أثر على جلد الطفل.
طبعا الخطوة الثانية نقوم بغلي كل من خليط قليل من الكمون والنعناع، قليل من الكمون والنعناع وقليل نصف ليمونة، يغلى ويحضر على شكل مشروب، ويعطى الطفل. طبعا إن كان رضيعا صغيرا جدا يعطى بالملعقة بمقدار بسيط، يعني من 4 إلى 5 مرات. طبعا كل الأطفال من 4 إلى 5 مرات في اليوم. طبعا الصغير جدا بالملعقة، أكبر قليلا إنه نزيد الكمية أكبر حتى تصل الكمية 4-5 سنين إلى مقدار كأس الشاي. في أحبتي الآن إلى الخطوة الثالثة وهي الأهم، وهي إعطاء شرب. طبعا ملعقة من خليط زيت الزيتون وزيت السمسم ونضع طبعا كما ذكرنا حسب عمر الطفل تكون الكمية. الطفل الصغير الرضيع ملعقة صغيرة، نصف الملعقة الصغيرة، أكبر بقليل ملعقة صغيرة كاملة، أكبر بقليل نصف ملعقة كبيرة، أكبر بقليل للخامسة ملعقة كاملة كبيرة. طبعا خليط من خليط زيت الزيتون وزيت السمسم مع قطرتين أو 3 من الليمون، وأيضا إعطاء إياها من 4 إلى 5 مرات. حبيبي طبعا أغلب الأشخاص يقولون أن هذا الموضوع لا ينفع. والله العظيم شيء مجرب وله فائدة عظيمة، جربوه ولن تخسروا. طبعا جربوه ما معناه أنه تقوم باستعماله مرة أو مرتين، يجب أن تصبر أقل شيء نهار كامل، نهار بل أكثر، نهارين ينتهي السعال بشكل نهائي إن شاء الله تعالى، مع المحافظة على تدفئة الطفل بشكل جيد وشرب الزهورات المذكورة قبل والدهن. كل الخطوات نحافظ عليها، وإن شاء الله سوف ترون نتائج عجيبة إن شاء الله تعالى. ونسأل الله السلامة والعافية للجميع. طبعا أطفالنا قطع من أرواحنا ويجب أن نحافظ عليهم، وهذه العلاجات الطبية العشبية كما ذكرت تزيد مناعة الطفل وتقويها، ليست كالأدوية الكيماوية تنقص من، يعني الأدوية العادية لها أضرار وأعراض كما نعرف جسيمة، عدا العلاج الذي يقوم به الدواء. ونسأل الله السلامة والعافية للجميع، ونشكركم على حسن المتابعة، وندعو أن تدعمونا بالاشتراك واللايك وتشير هذا الفيديو على نطاق واسع لأصدقائكم كي تعم الفائدة إن شاء الله تعالى، وكي نفيد ونستفيد إن شاء الله تعالى. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.